لما حصلت أزمة سنترال رمسيس ناس كتير اكتفت بالفرجة أو التعليق، لكن الحقيقة الحادثة دي فيها دروس قوية جدا، مش بس عن النظام لكن كمان عن طريقة التعامل مع الأزمات. واللي حابب أقوله قبل ما أبدأ إن الدولة المصرية قدرت في وقت قياسي تسيطر على الكارثة الكبيرة دي أسرع من دول أكبر وإمكانياتها عالية جدا. وأنا جاي النهاردة مش بس عشان نحلل، لأ، عشان نتعلم من المشكلة الكبيرة اللي حصلت. أنا محمد إسماعيل، والنهاردة هنتكلم عن إزاي نخرج بدروس حقيقية من اللي حصل في سنترال رمسيس، وإزاي كل واحد فينا سواء موظف أو صاحب شغل أو حتى طالب يقدر يطبق ده في حياته اليومية. أول حاجة لازم نفهمها إن اللي حصل مش بس عطل في جهاز أو سوء تنظيم، المشكلة أعمق وبتبدأ من غياب خطة بديلة وتأخير في اتخاذ القرار وضعف في التواصل بين الأقسام أو الجهات. لكن الملفت في اللي حصل هو الاستجابة السريعة للدولة المصرية، واللي قدرت في خلال ساعات تسيطر على حريق في منطقة مزدحمة وتحاصر الخطر وترجع الخدمات. في دول تانية حصلت فيها حرايق أو أعطال في بنية تحتية واستمرت لأيام، وبعضها فقد السيطرة تماما. الحادثة دي بتفكرنا بدرس مهم جدا، إن أي منظومة سواء كانت دولة أو فرد لازم يكون عندها خطة بديلة، لأن وقت الأزمات ما ينفعش تبدأ من الصفر. ولو الدولة قدرت تنفذ ده كله بسرعة، إحنا كأفراد محتاجين نسأل نفسنا، لو حصل خلل في شغلي أو في حياتي هعرف أتصرف ولا لأ؟ عندي بديل أو خطة أو ترتيب؟ وعايز أعرفك أهمية التواصل والاستجابة السريعة. واحدة من أكبر مشاكل الأزمات هي بطء رد الفعل، لكن الموقف هنا كان مختلف تماما. قوات الحماية المدنية وصلت بسرعة، الناس اتوجهت وتم إخلاء المكان، والحمد لله تم السيطرة على الحريق في وقت قياسي قبل ما يتحول لكارثة كبيرة جدا. وده مثال حقيقي طبعا على إن رد الفعل أو الرد السريع هو اللي بيمنع الأسوأ، ومش لازم نستنى كارثة علشان نتحرك. وده اللي لازم نتعلمه الفترة الجاية إن شاء الله. والدرس ده طبعا مش للدولة أو للدول بس، الدرس ده لينا كلنا. لو حصلت لك أزمة ما تستناش تكمل الغلط، اتحرك على طول. اللي حصل بيأكد إن غياب النظام هو اللي بيولد الأزمات، لكن وجود خطة وترتيب واستعداد للطوارئ هو اللي بيقلل الخسائر. ومش لازم نستنى الدولة هي اللي تعمل ده بس، انت كمان تقدر تعمل ده في شغلك وفي بيتك وفي يومك. ابدأ بتنظيم بسيط بس حقيقي. اللي حصل في سنترال رمسيس مش مجرد خبر نعديه، هو درس حي سرعة التصرف وأهمية التخطيط، وفوق ده كله إننا نشتغل بروح الفريق. الدولة احتوت الموقف، لكن علينا إحنا كمؤسسات وكأفراد نكمل الشغل. ابدأ النهاردة وراجع يومك، خطتك، احتياجاتك، استعدادك للأزمات. أنا محمد إسماعيل، وقررت بدل ما أعدي على الأحداث أتعلم منها وأعلمكم، علشان كل يوم نعديه نكون أقوى وأهدى ومستعدين. ولو الفيديو ده فرق معاك اشترك في القناة وسيب لي رأيك في الكومنتات، وعلمني ايه اكتر حاجة اتعلمتها في الأزمة اللي حصلت دي.